لازم تعرف ايه هو الالتهاب المزمن للجيوب الأنفية وازاي تتعامل معاها، واهم النصايح اللي لازم تكون في دماغك. ويا ترى ايه هو الجهاز الجديد الKOS اللي ممكن فعليا يأجل خطوة العملية. خليكم معايا. السلام عليكم، انا حسين لطفي وحضرتك بتتابع قناه اوكتوباس فارماسيست. حلقه كل يوم ثلاث من لازم تعرف. اهلا بيك في فيديو النهارده، وزي ما اتعودنا في كل حلقات يوم الثلاث هناخد موضوع خفيف جدا. وفي حلقه النهارده هنتكلم على 3 عناوين بسيطه جدا. العنوان الاولاني، يا ترى ايه هو الالتهاب المزمن للجيوب الانفيه، وايه هي اهم الاعراض اللي بتظهر عند الشخص اللي عنده المشكلة دي. والعنوان الثاني هنتكلم على أهم النصايح اللي لازم نقدمها لمريض بيعاني من الجيوب الأنفية، ايه الحاجات اللي المفروض يعملها وايه الحاجات اللي المفروض يتجنبها. والعنوان الثالث والأخير هنتكلم فيه على الجهاز الجديد الKOS واللي فعليا ممكن يمنع خطوة العملية تماما ويرجع المريض اللي عنده التهاب مزمن في الجيوب الأنفية للحالة والوضع الطبيعي. أول حاجة، إيه هو الالتهاب المزمن للجيوب الأنفية وإيه هي الأعراض بتاعته؟ ببساطة هو التهاب في الأنسجة بتاعة الفراغات اللي موجودة جوه الأنف واللي احنا بنسميها الجيوب الأنفية. الأنسجة دي لما تورم وتقفل هتبدأ تحبس جواها السوائل، المية والمخاط. حبسة المية والمخاط بيكون فيها بكتيريا، يعني هتعمل التهاب فوق الالتهاب. وطبعا الالتهاب العالي جدا ده بيضخم جدا من حجم النسيج بتاع الجيوب الأنفية. والالتهاب ده لما بيحصل ويستمر أكتر من 3 شهور متواصلة ساعتها بنسميها التهاب مزمن في الجيوب الأنفية. طيب الشخص اللي عنده الالتهاب ده ايه هي أهم الأعراض اللي بتظهر عليه؟ عندنا 6 أعراض مهمة جدا. أول حاجة، إفرازات من الأنف بتبقى بشكل مستمر وبتكون لزجة وتقيلة جدا. الحاجة التانية، السوائل اللي تبقى موجودة دي بتنزل على الحلق وبتعمل التهاب في الحلق وتغير من الصوت بتاع الشخص. الحاجة التالتة، دايما الالتهاب بتاع الأنف مخلي الشخص مش عارف يتنفس بشكل طبيعي سواء وهو نايم أو وهو صاحي. وطبعا لما الشخص بيكون عنده التهاب ومش عارف يتنفس وهو نايم هيتنفس عن طريق الفم. التنفس عن طريق الفم ده بيعمل التهاب في الحلق بشكل كبير. الحاجة الرابعة، دايما عنده آلام وصداع، عنده آلام في منطقة الأنف وفي منطقة الجبهة، وكمان بيكون حوالين عينيه دايما مورم. الحاجة الخامسة، دايما عنده مشكلة في الشم وفي التذوق، مش حاسس بطعم أي حاجة ومش شامم أي حاجة. العرض السادس، في بعض الحالات الشخص ده بيكون عنده آلام في الأذن، عنده آلام في الفك العلوي، دايما عاوز يكح أو يتنحنح أثناء الكلام، دايما بيكون مرهق، دايما عنده رائحة فم كريهة مع النفس. وكنا اتكلمنا عن النقطة دي تحديدا في فيديو خاص بيها، موضوع الهاليتوسيس، وهسيب لينك الحلقة دي في الوصف أسفل الفيديو. دي أشهر 6 أعراض الشخص بيعاني منها، وزي ما اتفقنا لازم الأعراض دي بتكمل 3 شهور متواصلة علشان أقول عليها التهاب مزمن في الجيوب الأنفية. البوينت التانية معانا النهاردة وهي ايه هي اهم النصايح اللي لازم اوصلها لأي مريض عنده التهاب مزمن في الجيوب الأنفية. الحقيقة في عندنا 10 نصايح مهمة جدا وبسيطة جدا وهتسهل على الشخص انه يعيش بشكل طبيعي. اول حاجة، الاستعمال المتكرر لبخاخات الاملاح البحرية. البخاخات دي بيكون فيها املاح بحرية وتركيز الملح فيها بيبقى عالي جدا. تركيز ملح عالي معنى كده انه هيحاول يشفط كمية السوائل اللي محبوسة داخل الجيوب الأنفية، وطبعا ده هيخف الضغط شوية فهيقوم يحسن من الأعراض. مثل البخاخات دي انها طبيعية، ممكن نستعملها بشكل كبير جدا اثناء اليوم بدون مشاكل تماما. الحاجة التانية، في بعض الناس بتستعمل بخاخات للاحتقان بشكل متكرر زي الأوتروفين. البخاخات دي بالرغم انها فعالة جدا ومفعولها سريع
ولكن استعمالها بشكل طويل ممكن يعمل لي لحمية ويزود المشكلة. علشان كده أي حد هيستعمل البخاخات دي بحد أقصى تكون من 3 ل 5 أيام ونوقفها على طول، ونكمل بالبخاخات بتاعة الأملاح البحرية. ولو الشخص اتعود على البخاخات دي عرفنا في حلقة منفصلة ازاي نوقفها بشكل طبيعي، وكمان هسيب لينك الحلقة دي في الوصف أسفل الفيديو. النصيحة الثالثة، ممكن أنظف الأنف بالمية العادية بتاعة البيت. أغلي المية من 3 ل 5 دقايق وأسيبها تبرد شوية، وبعدين أستعمل الجهاز المشهور اللي بيسموه النيتي بوت وأنظف بيه الأنف. الحكاية دي بتلين المخاط بشكل كبير جدا وبتخلي التخلص منه سهل جدا. الحاجة الرابعة والخطيرة، الشمع الدافي للأذن. في ناس كتيرة جدا بتبيع الشمع ده على انه لما يتدوب ويكون موجود في الأذن يقوم يدوب الشمع بتاع الأذن، يقوم يفك الضغط بتاع العضلة داخل الأذن، تقوم تريح الجيوب الأنفية. طبعا دي كارثة ومصيبة من المصايب، والFDA حذرت من استخدام النوع ده لعلاج الجيوب الأنفية. علشان كده لو تعرفوا أي حد بيعمل الحكاية دي انصحوه انه يوقفها مباشرة. الحاجة الخامسة، ابعد عن أي شخص عنده زكام أو رشح أو عطس، ودايما لما تسلم على أي شخص مصاب اغسل ايديك على طول أو استعمل معقم من اليدين، لأن ببساطة العدوى دي لو اتنقلت ليك هتكون أعراضها قوية جدا عليك. النصيحة السادسة، ابعد عن أي حاجة بتعمل لك حساسية زي العطور، التدخين، الصابون المعطر، اللوشن المعطر، روايح دهانات الحوائط، الجو في الربيع أثناء تفتح الزهور، الجو اللي فيه أتربة أو غبار، الجو اللي فيه مخلفات للحيوانات زي القطط والأحصنة وغيرها، الأكل اللي فيه شطة أو أي حاجة ممكن تعمل لك حساسية. ودايما استعمل كمامات لو هتتعرض للجو ده أو البيئة دي. النصيحة السابعة، دايما خلي جو البيت عندك مترطب، وفي حاليا أجهزة كتيرة جدا بتعمل ترطيب للجو، لأن ببساطة ترطيب الجو ده بيعمل على تليين المخاط وبيخلي الشخص يتخلص من المخاط بشكل طبيعي شوية. ولو الشخص مش قادر يشتري الأجهزة اللي هتخلي فيه رطوبة في الجو، ممكن يغلي المية ويستنشق البخار اللي طالع منها، أو إنه يحط فوطة في مية مغلية ويحطها قدام وشه ويحاول يتنفس من خلالها. كل الحاجات دي الوظيفة الأساسية بتاعتها واحدة، إنها بتعمل تليين للمخاط المحبوس جوه الأنف، وكمان بتقلل الورم اللي موجود في الأنف. النصيحة الثامنة، لو الحالات كانت قوية جدا والشخص عنده صداع شديد جدا وبدأ المخاط يظهر من الأنف لونه متغير أصفر أو أبيض جدا، ساعتها الدكتور هيوصف أقراص للحساسية، بخاخات كورتيزون ومضاد حيوي. لكن دايما الدكتور ما بيلجأش للخطوة دي إلا لما تبقى المشكلة متأزمة جدا. استعمال المضاد الحيوي عمال على بطال هيكون ليه مشاكل كبيرة جدا، وكنا اتكلمنا على النقطة دي في حلقة منفصلة وهسيب اللينك بتاعها في الوصف أسفل الفيديو. فالمضاد الحيوي ما هوش لعبة، ودايما خليه آخر خطوة بالنسبة لك. النصيحة التاسعة، اتجنب التغيير المفاجئ في درجات الحرارة. يعني ايه؟ يعني حضرتك ما تكونش في البيت والجو مناسب، تطلع للشمس مباشرة، تركب العربية وتشغل التكييف بارد جدا، تروح للشغل بتاعك تنزل وتمشي في الشمس وترجع تدخل التكييف وتطلع منه لدرجة حرارة عالية وهكذا. التغيير المفاجئ ده بسهولة جدا هيعمل التهاب في الأغشية المخاطية بتاعة الأنف. علشان كده بنقول دايما شرب المية مهم جدا، لأنه بيخلي الجسم يقدر يعمل ادابتيشن أو يقدر يتكيف بسهولة مع التغير بتاع درجات الحرارة. النصيحة العاشرة، دايما اشرب سوائل ترفع المناعة بشكل طبيعي، زي فيتامين سي، زي النعناع، زي الزنجبيل، زي البابونج، زي الشاي الأخضر، وزي التوم. أقراص التوم متوفرة بشكل كبير جدا ورخيصة جدا، هترفع المناعة عندك بشكل طبيعي. العنوان الثالث معانا النهارده وهو بقى ايه هو الجهاز الجديد الKOS او الكاينيتيك اوسيليشن ستيميوليشن او التحفيز بالتذبذب الحركي،
وايه وظيفته وازاي بيستخدم؟ ببساطة ده جهاز مش جراحة، يعني الخطوة دي خطوة بسيطة وسهلة وهتبعدنا جدا عن خطوة الجراحة للناس اللي بتخاف من الجراحة. الجهاز ده عبارة عن قسطرة بتدخل جوه الأنف وبتتنفخ وبتبدأ تعمل اهتزازات داخل الأنف. الاهتزازات دي ببساطة اكتشفوا انها بتحسن جدا من استجابة العصب اللي واصل للأنف، وده لانهم اكتشفوا ان الناس اللي عندهم التهاب مزمن في الأغشية المخاطية بيبقى العصب بتاع الأنف حساس جدا لكل الحاجات اللي الشخص بيقابلها زي العطور وزي الحرارة وزي البكتيريا وغيرها. فلما نعرض العصب ده للاهتزازات دي حساسية العصب ده بتقل جدا وكل الأعراض اللي بتظهر على الشخص بتختفي بشكل مباشر. الجهاز ده سهل جدا والجلسة بتبقى 10 دقايق لكل فتحة أنف، يعني الجلسة 20 دقيقة فقط، وفي بعض الحالات بنكرر جلسة كمان بعد شهر، وممكن الشخص يكرر الجلسة دي كل 6 إلى 12 شهر. أغلب الأعراض اللي الشخص بيعاني منها الاحتقان والصداع والتوريمة اللي حوالين العين والتغير بتاع الصوت وعدم القدرة على التنفس بشكل طبيعي بتختفي تقريبا بعد أول جلسة، وحالات قليلة جدا اللي ممكن التحسن يحصل مع الجلسة التانية، يعني في خلال شهر تقريبا. طب ايه هي اهم عيوب الجهاز ده الKOS؟ الحقيقة ان الاثار الجانبية بتاعته قليلة جدا، شوية دموع زيادة، شوية عطس خفيف، خدلان خفيف في الشفة العلوية. بمعنى اصح الجهاز امن جدا واثاره الجانبية تقريبا غير موجودة. فنصيحة لاي شخص عنده التهاب مزمن من الجيوب الأنفية يحاول يجرب الجهاز ده الKOS أو الكاينيتيك اوسيليشن ستيميوليشن أو التحفيز بالتذبذب الحركي. جلسات العلاج ده رخيصة جدا ومتوفرة في مستشفيات كتيرة جدا، وممكن تكون الخطوة دي هي الخطوة اللي هتبعد حضرتك عن العمليات. بكده يكون فيديو النهاردة انتهى. أتمنى إن أكون قدمت لحضرتك معلومة جديدة ومفيدة. كل الماتيريال والمصادر اللي بستخدمها هتلاقيها موجودة في لينك أسفل الحلقة، تقدر حضرتك تحمله بشكل مجاني. وكمان تسجيل الفيديو هتلاقيه موجود في لينك اسفل الحلقه، كمان تقدر حضرتك تحمله بشكل مجاني. يا ريت لو عجبك محتوى الفيديو والقناه تعمل لايك وسبسكرايب وشير. شكرا واشوفكم الحلقه الجايه من اوكتاس فارماسيست. في امان الله.